أهلا وسهلا بكم في الدرس التاسع من دورة برنامج فوتوشوب في موقع طه سوفت. بداية أعتذر منكم على الانقطاع الطويل في هذه السلسلة، وسأستمر معكم بدون انقطاع إن شاء الله. في الدروس السابقة كان الإصدار المستخدم هو فوتوشوب CS6، وفي الدروس الحالية واللاحقة سأستخدم آخر إصدار موجود، وحاليا في هذا الدرس الإصدار الموجود هو فوتوشوب CC نسخة 2018. في درسنا السابق توقفنا عند أداة براش تول أي أداة الفرشاة، وفي هذا الدرس سوف نتابع من حيث توقفنا. للوصول إلى أداة الفرشاة براش تول نضغط على زر B في لوحة المفاتيح. سوف أقوم بتكبير أداة الفرشاة كما تعلمنا سابقا بالضغط على Alt والسحب بالزر اليمين إلى اليمين واليسار فيتم التكبير والتصغير للتحكم بحجم الأداة. وللتحكم بقساوة الأطراف أو ما يسمى Hardness نضغط Alt ثم الأعلى والأسفل. بداية سأوضح الفرق بين خاصيتي Opacity و Flow في شريط خصائص أداة Brush Tool. نقوم بإنقاص قيمة Opacity وهي الشفافية ونرسم خط. نحافظ على ضغطة الزر الأيسر للماوس ثم نعود مرة أخرى بالعكس، ونستمر ذهابا وإيابا. سوف لا نلاحظ أي تغير في مقدار الشفافية. أما إذا أعدنا قيمة Opacity إلى 100% وقمنا بإنقاص قيمة Flow ورسمنا خط وبدأنا بالتحرك ذهابا وإيابا، في كل مرة سوف تزداد قيمة اللون الأسود أو سوف يزداد غمقا وتعتيما. هذا هو الفرق بين Opacity و Flow. لمن لديهم تابلت الخاص بالرسم داخل فوتوشوب يوجد هذا الزر، عند الضغط عليه نستطيع التحكم بقيمة الشفافية أي الأوباسيتي من خلال الضغط على القلم. أما الخيار الموجود هنا فهو لتفعيل خاصية Airbrush Style أي نمط البخاخة عند استعمال أداة الفرشاة. فإذا قمنا بتفعيله وقمنا بالضغط مطولا سوف نلاحظ أنه تزداد الكثافة اللونية لأداة الفرشاة كلما استمرينا بالضغط لفترة أطول. وهذا مشابه لمبدأ عمل البخاخة الحقيقية. الخاصية الموجودة هنا هي خاصية Smoothing، وهي خاصية جديدة في الإصدار الأخير من فوتوشوب، وهي بمعنى السلاسة أو النعومة أو الصقل، سميها ما شئت. المهم القيمة الافتراضية لها هي 10. وعند رسم شكل ما باستخدام أداة الفرشاة ثم زيادة القيمة إلى 100% ورسمه مرة أخرى، نلاحظ أنه يمكننا التحكم بسلاسة أو نعومة أطراف الشكل الذي نرسمه بشكل أكبر وأدق، ويكون هناك فاصل بين نقطة الرسم والنقطة التي تم الوصول إليها، مما يسمح لنا بحرية التحكم بالرسم. وهذه الخاصية محببة كثيرا لمن يستعملون التابلت أثناء الرسم، ويوجد عدة خيارات لها. بالضغط هنا على هذه الأيقونة تظهر قائمة، سنستعرض سريعا هذه الخيارات. الخيار الأول هو Pulled String Mode، وضعية الخيط المسحوب. ولنرى تأثير هذه الأداة بشكل أوضح سأقوم بتعطيل بقية الخيارات المفعلة وتفعيل Pulled String Mode لوحده، ونبدأ الرسم. عند الضغط وبدء الرسم نلاحظ أنه يوجد مسافة فاصلة بين نقطة الرسم والفرشاة، وكأن نقطة الرسم مربوطة بخيط، ويمكن العودة بالعكس. هذه الخاصية مفيدة أكثر كما ذكرت لمن يستخدمون القلم اللوحي، حيث نلاحظ أنه كأننا ربطنا نهاية الرسم بخيط. والمسافة الفاصلة بين نقطة الرسم والفرشاة أو طول الخيط يتم التحكم بها من خلال قيمة Smoothing. الخاصية التالية هي Stroke Catch-up. بتفعيل هذه الخاصية والرسم باستخدام أداة الفرشاة، عند التوقف مع استمرار الضغط نلاحظ اقتراب نهاية الرسم من الفرشاة، أي تم لحاق نقطة الرسم بنقطة الفرشاة. مرة أخرى، الخاصية التي تليها هي Catch Up on Stroke End. عند الرسم بعد تفعيل هذه الخاصية
الآن لازلت مستمرا بالضغط على الزر الأيسر. نلاحظ أن نقطة الرسم توقفت، وعند تحرير الزر الأيسر أي عندما أرفع أصبعي عن زر الماوس الأيسر سوف يتم وصل نقطة النهاية مع نقطة الفرشاة. الخيار الأخير هو Adjust for Zoom. هذا الخيار مخصص للرسم عندما نقوم بتصغير مساحة الرسم. طبعا يمكن تصغير مساحة الرسم بالضغط على Alt وسكرول في الماوس، أو كنترول وناقص وكنترول وزائد للتحكم بتكبير وتصغير لوحة الرسم. قمت الآن بالتصغير، وأداة الفرشاة قد تم اختيارها مسبقا. عند الرسم يتم تحسين نعومة الحواف أو خاصية السموثينج، لأننا قمنا بتفعيل خاصية Adjust for Zoom. طبعا كما نلاحظ يمكن اختيار عدة خصائص معا من هذه الخصائص الموجودة هنا. الخيار الأخير الموجود هنا هو للتحكم بالحجم من خلال قوة الضغط على قلم لوح الرسم. يوجد خيار إضافي غير ظاهر هنا، لتفعيله نضغط على كنترول وكي من لوحة المفاتيح فتظهر نافذة بعنوان Preferences. نذهب إلى الخيار الأخير Technology Previews، ثم نفعل خيار Enable Paint Symmetry أي تفعيل خاصية الرسم المتناظر، ونضغط على OK فتظهر هذه الأيقونة هنا. نضغط عليها فنرى مجموعة من الخيارات. الخيار الأول New Vertical رأسي، وعند الضغط عليه يظهر خط رأسي أو عمودي يمكن التحكم به، ثم الضغط على Enter. والآن عند بدء الرسم بأداة الفرشاة يتم الرسم بشكل متناظر بين الطرفين. أما الخيار الذي يليه فهو New Horizontal للرسم بشكل متناظر بالنسبة إلى الخط الأفقي. وهكذا بالنسبة لبقية الخيارات. مثلا إذا اخترت هذا الخيار ثم بدأت بالرسم سيتم الرسم بشكل متناظر بالنسبة له. وهذه بعض الأمثلة التي يمكن رسمها بهذه الطريقة، أي عن طريق الرسم المتناظر. بخصوص الفرش الموجودة عند الضغط بالزر اليمين أثناء اختيار أداة الفرشاة أو الضغط هنا، سأستعرض كيف نقوم بتحويل شعار ما إلى فرشاة وإضافتها إلى هذه القائمة. سأقوم بالذهاب إلى موقع FreePic، وهو موقع مهم لأي مصمم يوجد فيه الكثير من الصور التي يمكن تحميلها والاستفادة منها. سأبحث عن كلمة لوجو لتحميل شعار ما. مثلا سأختار هذا الشعار لأقوم بتحميله، نضغط عليه ثم نضغط على Free Download. نقوم بفك الضغط لهذا الملف، ثم نفتح الملف من خلال برنامج الفوتوشوب، مع ملاحظة أن امتداد الملف هو ESP وهو خاص ببرنامج Illustrator، لكن يمكن فتحه عن طريق برنامج الفوتوشوب. هذا الشعار نلاحظ أنه ملون. لتحويله إلى شعار بدون ألوان، لأن الفرش لا تقبل الألوان، نضغط على Shift وكنترول ويو فيتم تحويله إلى شعار بدون ألوان. سأقوم باقتطاع الجزء المحيط بالشعار فقط، ثم أضغط Enter. استعملت أداة Crop Tool. الآن لإضافة هذا الشعار إلى الفرش الموجودة لدينا نضغط على قائمة Edit، ثم نختار الأمر Define Brush Preset. نسمي هذه الفرشاة ونضغط Enter. الآن أي صورة موجودة لدينا إذا أردنا استخدام هذا الشعار بها نضغط بالزر اليمين فنجد الشعار موجودا هنا، نختاره ثم نضغط فيتم الرسم به. طبعا يمكن التحكم بحجم الشعار بالضغط بالزر اليمين والتحكم به من هنا، أو بالضغط على Alt والسحب بالزر اليمين، أو بالضغط على د من لوحة المفاتيح للتكبير وجيم للتصغير، وهو الخيار الأمثل في مثل هذه الحالات. كما يمكننا اختيار لون لرسم هذا الشعار بلون آخر، حيث أنه يمكن رسمه بعدة ألوان. ويوجد اختصار سريع مع أداة الفرشاة للوصول إلى حقل الألوان أثناء الرسم. نضغط على Alt وشيفت والزر اليمين في الماوس فتظهر لوحة اختيار ألوان بشكل مؤقت. مثلا سأختار لون أخضر ثم أقوم بالرسم. ولتنظيم الفرش أكثر في هذا الإصدار يوجد طريقة جديدة، وهي تجميع الفرش التي نقوم بإنشائها في مجموعة مثل هذه على شكل مجلد. نضغط هنا ثم نختار الأمر New Brush Group، نسمي مجموعة الفرش الخاصة بنا،
ونقوم بسحبهم وتجميعهم بهذا المجلد. طبعا إذا أردنا نقلهم إلى جهاز آخر نستطيع تصديرهم بالضغط هنا ثم Export Selected Brushes، وتعرفنا إلى هذه الخيارات في الدرس الماضي. في نهاية الدرس أقدم لكم هذا الموقع المميز واسمه Brush Easy، وهو مميز جدا لتحميل الفرش البراشز لبرنامج الفوتوشوب. نستطيع استخدام خاصية البحث والوصول إلى الفرش المناسبة لنا ثم تحميلها، وهو موقع مجاني. بعد تحميل الفرشات يمكن إضافتها إلى الفوتوشوب بالضغط عليها مرتين لفتحها، أو من قائمة فايل Open، أو بالضغط بالزر اليمين ثم نضغط هنا ثم نختار الأمر Import Brushes، فنجد الفرش التي قمنا بتحميلها في هذا المكان. نختار أحد هذه الفرش ونقوم بالتطبيق في التصميم الذي لدينا. وبهذا نكون قد أنهينا درس الفرش Brush Tool. نلتقي في الدرس القادم.